افتكروا إن المشكلة اللي أنت والّا اللي أنتِ فيها دي هتعدّي، وهتعدّي وربنا هيجبر بخاطرك وهيفرّحك، هتفتكرها كإنها لم تكن، وهتيجي اللي بعدها وهتعلّمك وهتفتكرها كأنها لم تكن. المشكلة اللي حضرتك والّا حضرتك كنتم فيها من سنة والّا 2 والّا 3 والّا 10 عدِّت والّا ما عدِّتش؟ عدِّت. مرّيتوا ببعدها والّا ما مرّيتوش؟ مرّينا. هتمرّوا لسه ببعدها والّا مش هتمرّوا؟ هتمرّوا. فلمّا اليأس يتملّكك والشيطان يفضل يقول لك خلاص أنت ليه عايش في الدنيا، ده الدنيا كلّها وِحشة، دي الناس وِحشة، ده مش عارف إيه، لا، ما تيأسش من رحمة ربنا، قُل له فورًا استغفر الله، أنا ليّا رب رحيم، رحمن ورحيم، هيرحمني والمشكلة اللي أنا فيها هتعدّي، كل مَر سيمُر. ربنا سبحانه وتعالى قال إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، إن مع العسر يسرًا، معاه مش بعده، ما قالكش بعده عشان مش هتفضل تتألم كتير، مع العسر يسرًا. كنت أنت حاليًا دلوقتي بتمُر بالعسر فاتطمن اليسر جاي. محتاج منك بس إنك تبقى واثق، عندك ثقة ويقين بالله سبحانه وتعالى، إن يا رب والله العظيم أنا عارف إن أنت هتعدّيني منها، عارف إنك هتعدّيني منها رغم كل ذنوبي، عشان أنت الرحمن الرحيم، عشان أنت هتعاملني برحمتك مش بعدلك. ربنا بيحبنا أوي ورحيم أوي، اللي معاه ربنا واللي بيحبوا ربنا عمره ما يهلك أبدًا. فإحنا ليه بقى نفكّر إن دي نهاية الدنيا، وإن أنا خلاص، وإن أنا الدنيا ضاقت بيّا؟ طبيعي أحس بحزن، ومن حقي أعبّر عن الحزن ده، أبكي وأزعل وأروح أحكي، مش عارف، مش عايز أروح عند استشاري نفسي ومعييش فلوس أروح عند استشاري نفسي أحكي له اللي واجعني، روح بيت ربنا مفتوح 24 ساعة، روح اتوضّى وصلّي وقُل له والله يا رب تعبت، تعبت ومش قادر. اوعى تيأس من رحمة الله. تخيل لما تروح له لحد عنده، ده مش بقى طبيب نفسي ولا استشاري نفسي، لا ده رحمن ورحيم وقادر، قادر، قادر. يعني انت رايح للقادر عشان يحل لك مشكلتك. تفتكر القادر مش هيقدر او هيعجز عن حل مشكلتك؟ ده لو في باب واحد مقفول هيفتح لك 60 70 باب، بس عشان انت رحت له، عشان انت قلت له يا رب فلان اذاني، يا رب فلان الفلاني اكل حقي، يا رب فلان ظلم، يا رب فلان وجع قلبي وبكى عينيا وخلاني موجوع يا رب وخلى الدنيا سودا في وشي. روح بس لربنا وربنا سبحانه وتعالى هيحل لك كل مشاكلك. ولما تيأس قوي افتكر ان نبيك الرسول عليه افضل الصلاه والسلام ماتت زوجته السيده خديجه، احب الناس الى قلبي، اللي كانت بتهون عليه اي صعب، اللي لما نزل عليه الوحي وكان خايف جه